إن الهاتف المطلوب لا يمكن الاتصال به الآن. يرجى معاودة الاتصال في وقت لاحق. The number you are trying to dial is unavailable. Please try again later. في رسائل الكورونا هذه بعد. يلا خلنا كلنا مسؤول. ندعوكم للتقيد بالإجراءات الصحية الوقائية المعتمدة من وزارة الصحة. احنا ننبسط لما نسمع الصوت الجميل على في شركة الاتصالات وبقية الشركات، بس انت شعورك ايش لما تسمع صوتك؟ لما تلقى جوال مقفل؟ والله شوف، للأمانة في البداية كان يعني عادي، موضوع عادي، يعني مو بعادي يعني ان صوتك ينسمع في كل مكان، لا، بس انا كان لي عادي انه الناس ما تعرفني اول ما بديت اسجل. بعدين لاحظت انه الناس بدات تميز صوتي، يعني انت والله صوتك مو غريب يا اخي اذا كلمت بالتليفون. يعني صاروا يشبهون على صوتي، فصار صوتي معروف لدرجه اني باحيان مثلا انا دائما احب امزح مع اخوياي، يعني اذا دقوا علي مثلا ارد عليهم هبل فيهم شوي كذا. اول ما يدق علي واحد عذرا لا يمكن الاتصال بهذا الرقم. لا الحياه معك سهلات. ايه، صار الناس تميزني، يعني صار الناس تسمع صوتي وتعرفني. جميل. اي نعم. فهذا موضوع يعني شيء جميل جدا. انا اللي ابي اقوله يعني في الاول وفي الاخير انه الواحد ما على الله بعيد، يعني الواحد ما يستبعد اي شيء على رب العالمين. صحيح. واذا كان عنده حلم او عنده يعني سواء رسام سواء فنان او عنده موهبه معينه، ما يستبعد اي شيء، لان الله سبحانه وتعالى ما عليه بعيد. الله في القران صحيح. الكريم يقول واسعوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور. الواحد عليه السعي، والله سبحانه وتعالى يعني يوفق الناس.